académique et son diplôme. Juste au sens de l'imitation et de la vénération, il fut et reste une école, un chemin fluide et accessible pour tout celui qui voudrait l'emprunter pour y aboutir. بالألفاظ الرايقة والمنسوخ نسيخ بالألفاظ الرايقة والمنسوخ نسيخ بيدق قد الفيال ودها ترخاخو عليه دار السفرة بحبار وشيخ عليه دار السفرة بحبار وشيخ والإجابة جابة من عند شياخو المدعي بالشياخ المدعي بالشياخ المدعي بالشياخ يا وعدي اسمع وداخو المدعي بالشياخ اسمع نحب لا شونسون هذيك اللي كانت توجور في لساني نهار كنت نبدا نغني ميم با ما نعرفش نلعب لا جيتار انا جو شونت كوم سا هكا هذا ما كان كانت لا شونسون دو سعدوني سعدوني كنت مام كي نكون نمشي في الطريق كنت صغير كنت نمشي في الطريق توجور في لساني نلمد معاها سعدوني نمشي بها نغني بها نرقد بها فوالا ان تي مورسو بيان سور ساعدوني الله الله ساعفوني الله الله ساعدوني الله الله ساعفوني الله الله ساعدوني نمشي ونزور دوك العباد الغايبين دوك العباد الغايبين أراني بطيت مد عليهم يا ما اشتهات عيني فيهم أراني بطيت مد عليهم يا ما اشتهات عيني فيهم والكاتبة اللي حبتنا نبقاو متباعدين والكاتبة اللي حبتنا نبقاو متباعدين وانا بغيت نلحق بيهم انا بغيت نلحق بيهم حبيت نلحق شويه بريحه الهاشمي ذاك الوقت ولا عالفال اللي تهواه سعفو حتى تلقاه اللي تهواه سعفو حتى تلقاه صبر الجفاه لا يغرك تيهانو اذا طال مناه لابد يعطف برضاه إذا طال منه لابد يعطف برضاه لازم العشيق يغنم سلوانه Je peux dire que je suis le premier élève de Hachmi Grouabi. C'était en 66 que je débutais. Bon, je débutais au conservatoire comme tout le monde, bien sûr. Et après, je بدينا نخدموا الليالي, on apprend l'aras dans le SMA, le scout musulman algérien, les répétitions. Et c'est à partir de là que j'ai pris c'est-à-dire la direction, si vous voulez dire, l'école de l'Hachmi Grouabi, Allah yirhamou. C'est à partir de là que je chantais ces chansons. J'ai commencé à chanter les chansons, qui m'a mis en train de me faire les chansons. وكنا متخصصين تاني في القصائد طوال تاوعو على كل حال سي بارتير دو لا بدينا نتبعو في الهاشمي قروابي نكتبو قصايدو كدا منا بيني وبين حبي وانا وحبي الغير حبي والزايد لا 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 يا وخي لا لا جمراك وات قلبي من عند ربي بن غلبي وقدت الحاله واللي بغى